والذي يفهم من كلام المصنف رحمه الله في حاشية الكشاف هو أن الهداية لفظ مشترك بين هذين المعنيين وحينئذ يظهر اندفاع كلا النقزين. ما تقول وسي محاكمة ذكر كلا كان ذكر كلا محاكمة ما تقول كده ده أصل كده ما تقول كده هداية تغدونا ما نجاني دي ده هداية لفظ مشترك ما بين ده دي معنيينك سكي معنيينك هقول أغير قانون ذكر كلا ما تقول كده وده هداية دو طريقة استعمالية هدايته دو طريقة استعمالية ماشي كلا كذا هداية كده كنا متعدي كي مفعولي ثانيتا بلا واسطة لحرف جرنا بلا واسطة سنة لحرف جرنا أو كلا كي بصير واسطة حرف جرنا تكشى إنه كلا متعديش مفعول ثانيتا واسطة بغير واسطة لحرف جرنا ندينا معنا أول مرادي معنا أول مرادي لك إيصال المكتوب أو كلا متعديش بإلاسة يا حرف جرسة مطلب بالحرف جرسة ندينا مراد شو بي قراءة الطريق قراءة الطريق لا ولا بارا قول مثال لك قولش ما نادي قراءة الطريق إذا غسراش إسال المكتوب سا متعدي ما كنت بالذات لك أقول لك الله بأكبر ما يقول سورة البقرة كده بعد حشر بك اهدنا الصراط المستقيمة اهدنا الصراط اهدي خو أمر ده كنا هديت بك نام بقول ولا الصراط الموصول المستقيم إثبات ده كنا هذا ما بقول ثاني شو لك إيلاش ده زي ما أنا كم أنا برادا إسال المكتوب إسال إلى يلا بك مكتوب تورثي وصل بيشوي خ او دغسي مثلا نور بكرازي شي بيشوي او كلا كلمة متعدي كيجي بدغسا بيشوي الى الاسا سسا الاسا لك غورا بيشوي انك لا تهدي انك غورا ياخذ سوا انك لا تهدي انك لا تهدي من احببت انك لا تهدي اقول لك انك لا تهدي الى صراط انك لا تهدي إنك بشكل لا تهدي خامخا هداية كي إلى صراط مستقيم تا فكر ذاك عندي نقول أنت شكمنا بشوية إنسان متومنا بشوية دي هذا بس يقول إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم إن هذا القرآن يهدينا هداية كرهنا ماي للتي ندغش دا نام تكيك بوستي إلى سلام فيشوي وغير النور نور مثالنا نشهر كلام أنا ولا دغا إنسان بذات متعدي شو معنا ولا مرادي أو كباسيد حرب جسم متعدي شو معنا ثاني مرادي كم تبين شيء خان والمفهوم المفهوم ده كلامنا مستندنا فيشي داري كأن الهداية لفظ مشترك هداية لفظ مشترك دي فيشوي بين هذين المعنى دي معنيين كي وحين إذن ده وحين أسكسن دي وحين إذن ده كان وحين إذن بدي وقت يظهر اندفاع كلا النقزين ظاهري اندفاع ده بكدل دوانا نقزونه كان أغارب ندغشوا ويرتفع الخلاف أمرتبكي ختمي خلاف من البين دمنا ومحصول كلام المصنف ومحصول الكلام ده المصنف بتلك حشك دارين كان الهداية تتعدى هدايته وتعدي كيجي من مفعول ثاني تارة بنفسك لا خبلك انت بذات بغير وسيله حربي جرنا ايه خام نحو قرا اهدنا الصراط المستقيم نمشي وتارة أو كل شيء بإلابو إلى سلام نحو قرا والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم والله يهدي من يشاء نقول يهدي خبيل لي وديك هو زمير جدي الله تغفى علي وده من موصول يشاء سلسلة كنا وديك بقاعد مفعول أنت من قول شيء غير بروزي شو ولا عايد مفعوله فيش يجوز حسبه كبيكنوا ولا عايد مفعوله يجوز حسبه شي كم عايد مفعولي كنا مفعولي عايد لا حسب جايز دي اسك دسو شي ما يشاء هو ما يشاء يشاء خيوبيل ياخذ ضمير مستتر فاعل لي اخر رجل ما انت اغخ فاعل لي قبل مفعوله دي كان يشاء هو اننا يشاء ضمير مستتر كده فاعل رجل الله باك ده فيش شغل الله باك هو دي كسته دي بنت نبهر كده موصول مع سلا ده مفعول ورش باردي هدي أو ده إلى الصراط المستقيم ده الصراط المستقيم كل سنة يخبو متعدي بواسطة إلى سلام وتارة بالله يكلك لبلام سلام فيش في يلتب إلى سلت بلام شكورا نحو قرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم هي أقوم فمعناها معناه دي باستعمال أول معنى هو الإيصال غسله إيصال إلى المكتوب دي وعلى الثانيين دي وعلى الثانيتي من ولا ثاني استعمال ثاني بني إرادة الطريق إرادة الطريق دي مثل بيش قوله سواء الطريق